بلاتي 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 بلاتي. البارح les messages كانوا عندي مقسمين على جوج، كاملين جزائريين، كلشي جزائريين. ما يمكنش ما خليش فيا اللي نسيتو. كاين اللي كيسب، كاين اللي كيقول لي بريم من حقك تشجعي اللي بغيتي. كانوا جوج فئات. انا غنجاوبكم وانا غنشرح لكم واحد الحاجه. انا في هاد كاس افريقيا البلد الوحيد اللي كنشجعو من كل قلبي واللي بغيتو يربح هو المغرب، بحكم انا مغربية وكنموت على بلادي وكنتسطى على بلادي وكنحماق على بلادي وناكل التراب على بلادي. c'est normal غنبغي بلادي تربح ونشوفها هي اللي هازه الكاس. OK، هذا من جانب. جانب الاخر ديال علاش supportيتي الكونغو وداك. شوف بعدا هادوك les vidéos، c'était الكونغو اول مرة نشوف التشجيع ديالهم وداك الشيء كامل، donc عجبني ال vibe وداك الشيء، mais زعما ça m'a fait ni chaud ni froid انه خسرات الكونغو، حيت راه كيف ما قلت لكم انا البلد الوحيد اللي غيكون عندي فيه الاحاسيس هو المغرب لا غير، فهمتوا؟ بعيد انه انا اكن كل الاحترام والتقدير للشعب الجزائري، وبالعكس كيتبعوني الناس من الجزائر وزعما ça m'a fait plaisir وعلى راسي وعيني، وديما كنقول لكم خوا خوا، ما كنشجع لا على فتنة لا على حتى شي حاجه. ولكن كره لعبه، غيفوز فريق واحد، هذا الفريق اللي بغيتو يفوز هو بلادي. في دور مجموعات supportيت الجزائر حيت كان باقي هذيك الساعة باقي، فهمتوا؟ ماشي اللعب ديال بصح. فاش دخلنا اللعب ديال بصح انا كنقوس على كاع الفراقي، انا ما كرهتش الفراقي كامل يخسروا يدوز فريق واحد اللي هو المغرب. donc عافاكم ما تاخذوش بواحد الحساسية وداك الشيء. بالعكس انا كيف ما قلت لكم اكن كل الاحترام والتقدير للشعب الجزائري، ما تاخذوهاش بشي تفكير اخر وصافي.